كل قوة كل قوات الجزائرية الصاهرة على هذه البلاد من جنوبها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها، وتحية خالصة إلى كافة القوات الجزائرية بكافة أشكالها، جيش الشعب الوطني، وتحية فلسطين، وتحية الجزائر، والله يرحم الشهداء. عموم الشعب الجزائري اليوم محتفي بثورة فاتح أول نوفمبر. نحن فخورون جدا بثورتنا العظيمة والمجيدة التي كانت معجزة القرن العشرين، وسيظل الشعب الجزائري الأبي الوفي وفي لتضحيات الشهداء والمجاهدين من أبناء الشعب الجزائري. ها هم الآن تكملة الأعمار، مختلف الأعمار، نساء، رجال، أطفال، كلهم محتفين بهذه الثورة وبهذا الاستعراض العسكري للجيش الوطني الشعبي، ونحن سليل الجيش الوطني الشعبي وسليل جيش التحرير الوطني الذي أعطى مثال وقدوة يحتذى بها في أصقاع العالم. الفخر رانا هنا متواجدين للاحتفال بذكرى 70 لاندلاع الثورة المجيدة، هذه الثورة اللي ضحوا عليها الرجال والشهداء بالنفس والنفيس وبدمائهم، ربي يرحمهم إن شاء الله في جنة الخلود إن شاء الله. يحيوا الأبطال في بلادنا. وهذا وليدي راهو واش نقول لك وطني لأقصى درجة. ما عندنا ما نقول، الله يبارك الله يبارك، الله يحفظ بلادنا إن شاء الله. وصافي بليزير، بلادنا ولات هكا وبلادنا ولات قوية، وعندنا مكانة في العالم هذا، وعندنا كلمة نهضروها في العالم. اليوم رانا شفنا هذا الشعب كامل اليوم حضر لهنا من أجل هذا العرس، من أجل هذه لنبرز للعالم بأن الجزائر باقية برجالها وسواعد أبنائها. قيم عندكم هنا في الجزائر من سوريا، وأنا فخور جدا بتواجدي هون بمناسبة ذكرى اندلاع الثورة الجزائرية 1 نوفمبر. والله يرحم شهداء الجزائر، والله ينصر فلسطين إن شاء الله. جيشنا هو سليل جيش التحرير الوطني، وهو حصن الحصين للجزائر، وهو كذلك أسود الحدود الذين يرابضون على الثغور، والشعب الجزائري كله جنود، كل ما تسول له نفسه أن يعتدي على شبر من أرض الجزائر فالشعب الجزائري كله شعب تائر. ونتمنى للشعب الجزائري دائما النصر والازدهار في كنف الاستقرار والطمأنينة. دام مجد الجزائر، المجد الخلود شهدائنا الأبرار. تحيا الجزائر حرة مستقلة لن تبيد. أنا التاريخ، أنا نوفمبر، أنا العلم في السماء يعبر، كتبت أبطالا وفاؤهم فداء تعطر. أنا التاريخ، أنا التاريخ، أنا نوفمبر، أنا الثورة التحريرية أخبر. جزائر، جزائر وطني أسطر، حب وسلام فيها أفسر، مليون ونصف مليون شهيد، ذكرى للحاضر أبشر.